فكرت فيها. لقطة انت تصلح بالماكينه. يوم يا الممثل الجديد، شو اسمك انت؟ رضا. رضا؟ زين تمثل؟ حلو، وما شاء الله الاجواء صايرة وين قبل، وبعد فترة عنا الانقطاع بسبب ابراهيم آل الرميحي، وكان نرجع للتصوير وياكم ومكاننا القديم طبعا. وهاي الطبيعة ما شاء الله شلون صاير الخضار، راح تصير اجواء فد شي، وان شاء الله ترقبونا رجعه قوية. هاي البداية ان شاء الله، بداية التصوير، وانا وياكم المخرج عباس. اخوي فيقول له انا انشحتت واريد المكان حتى لو بس. وهنا سجاد هم وجه جديد ويانا بالقناة. نورت سجاد، نورت. يقول له ماكو غير الشيخ يساعده. يقول له ودينا على الشيخ سجاد يجيب. ها هي. يابا سلام عليكم، وشلونكم عيني؟ كيف كنت تتقاطع؟ ليش بطلت من الافلام؟ لا، ما بطلت، بس المشكلة ضغوطات نفسية علينا كانت، ولذلك هسه شوية رجعنا ان شاء الله وجايينكم بقوة بقوة. يلا خليكم ويا الكواليس. شيخنا. والله. شيخنا، شيخنا، هاي غرفتك تكرم تشيل ما يوم بيها شيخنا. طب جوا، طب خلينا يلا. لا طلع بيس. تفضلوا تفضلوا. بيس، انت مدنق عليه، شو تقول له؟ هو المنطب المفروض برا اقول له. لا طب هو طب هسه انت راح شو يلا تقول راح له؟ اطبق. مع احتراماتي للشيوخ. شو يسمونه؟ شيخنا، شيخنا، يعني ترضاها انا انام هنا شيخنا وياك؟ مع احتراماتي كذا للشيوخ. شوف ريحة تكتين. مال هو شيء. لا لا لا، ما يلا. يلا هسه شو تسوي؟ يلا انا يلا انت كأنك عمود ما السلف اطبق راسك. ابراهيم. ايه. يلا. يلا عيسى صير هسه. صير هيك يا عيسى. هنا؟ يلا. يلا، واحد اثنين cue. هاي الغرفة راح تنام بيها وال اللهم صل، يا الله، اللهم صل على يا الله، مو ممثلين ضيم. يلا. حق علم، مع احترامات الباقي الممثلين، خليهم يعزلون يفتحون انشائية. واحد اثنين cue. هاي الغرفة راح تنام بيها، وهسه اريدك تباشر بالعمل. بالعمل، انا بالريف شلون تباشر بالعمل؟ تباشر بالشغل. يقول له تبات بالشغل، يقول له عمل. اشتغلنا بالدشداشه. طالع cute. وهسه اريدك تباشر بالعمل. يلا هرب. عمل لو شغل؟ براسه 60 حط. الانتقادات يقول لك هو بريف وعمل والله. انتقادات راح تجيني. ليش هيك؟ وخر هيك. يلا يلا. واحد اثنين cue. هاي الغرفة راح تنام بيها، بس هسه اريدك من هسه تروح تشتغل. بس هسه اريدك من هسه. طالع اثنين cue. عم انت شنو ما شوف؟ ما شوف ازرعنا وجاي تدوس عليه. شلون حطها؟ ابقى ثابت. ابقى ثابت مكانك، لا تتحرك مني. هسه عيسى شو يقول؟ لا لا، عوفه. عيسى ايش راح تقول له؟ قل له عم عليك، لا. عم انا غريب من هاي الديرة. لا، قل له عم على كيفك، انا جيت بس اريد واحد يساعدني. وانا مو من هاي الديرة. يلا. انا مطالع. إيه، كلكم طالع. واحد اثنين cue. عم على كيفك، كلتنا حاصل فاصل. انا اول شيء ما ادري بهذا الزرع، وانا غريب على هاي الديرة. لا، مو ما ادري بزرع، هو زرع شنو ما إي ادري. ما ادري بيه يعني هذا الزرع، إي ما ادري بيها، بس شيء تريد عيده بكيفكم. لا حلو. انا شو اريد يقول هسه انا قلت شو اريد يقول؟ يقول انا صار لي ساعة امشي وما لقيت واحد، وهسه أيوة، شفتك بس- وانا بس- نزلت عليه. شو اسمه هذا؟ حلو حلو صدق. ايه، قل له والله جبت الطريق كله امشي ما شفت واحد، وانا شفتك ونزلت عليك يا وانا مو من هاي القرية. فلوس الدنيا. ما فلوس الدنيا عوفها. آه. فلوس الدنيا عوفها، ما لها غرض، لا تجيب طاريها. يلا واحد. شو قل بس؟ قل قل له له- جيت امشي صار لا، يوم قل له من صور عدل، الصبح. صور عدل. قل له من الصبح امشي إيه. وهسه شفتك وجيت عليك، وانا مو من هاي الديرة واريدك تساعدني. يلا. يلا 1 2 cue. عمي والله من الصبح امشي وتعبان، وانا غريب مو من هاي الديرة، وشفتك ونزلت عليك واريدك تساعدني. حلو. هسه هاي تشفي القلب، هاي تشفي القلب. الله. وانا غريب مو من هاي الديرة، وشفتك ونزلت عليك واريدك تساعدني. تمام هسه شو يريد؟ هسه سجل شو يقول له؟ وانا ايش عده حتى اساعدك؟ انت طالع بالتصوير عيسى. عيسى. انا يلا. عيسى عيسى شو تقول؟ وين اروح يا مو بعد؟ انت يسرى. ها شو اقول لك تلمها؟ دير بالك الزرع عيسى. اي ادري ادري. شو اقول لك؟ ابو العيس شنو الوضع؟ جقاير عندك؟ ايه. تاخذ لك شوية وتعاين هيك، تعاين. ابيته وين طار؟ خليها صورة مصغرة. ما يوقف هذا انا احكي. بعد يوقف ابراهيم. شوف من راح من عشق لك الحش نوب يعاين هيك، انت وين طاب بالزرع؟ شوف هسه انا عرفت له. انت مو قاعد تحش؟ إيه. شوف تحش تحش. ايه شو سوى اليوم هنا؟ مو باثنين ايديك، كوم بوحده. وجاي امثل لك انا. كملت تحش. طب هاي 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 وين طاب بالزرع؟ فهمت؟ واحد متعصب. وين طاب بالزرع وتقوم. وين طاب الزرع؟ وتمشي عليه، تقوم وتمشي عليه. يعني ما يوقف. ها؟ ما يوقف بعد. هذا كامل. عمي ابو حيدر. اطلع من هنا. لا منه. بعد منه. يلا 1 2 cue. لك ها وين طاب الزرع؟ غلط. ها؟ يقول لك ايش تسوي؟ هيك تمسح تعاين، قصتك. تعاين هيك. شو تعبان شو تعبان. بعد شوي طول بالحكي. طول؟ اي طول وهيك. طول وحتى لو هذا شنو شو عنده هذا هنا طاب بالزرع؟ وسع عليه. هي شباب هاي اول مرة بالقناة بتاريخ القناة نصور باللي يا شباب. روح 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 كواليس للصبح بوي. يا ولد جينا نمثل هاي بالليل يا ولد. لا لا تطلع ابراهيم، اطلع برا. ابراهيم تطلع. يا ولدي يا ولدي شوف يا ولدي. طبق شوف. هاي يا ولدي يا ولدي. هذه توخر. يا ولدي خلينا نشوف يا ولدي. خطير خطير ابراهيم. ابراهيم لا لا ابراهيم خطير، الله يهلكك ابراهيم، الله يهلكك يا ابراهيم. اصعد بعد اصعد. يلا لا كنت طفونا الضوء بعد ما اشوف. ها يلا. يلا يلا يا ولد كضها يا ولد، ولك كضها شلعت قلوبنا هاي الزيطة. اطلع. علي ابي علي صمود علي دخت. لا خطير وطفي وعاد خطير. ابراهيم خطير وطفي. ويطيح والله يطيح. لا خطير. لا ما شوف يا ولد. اخوي بس نايم شلون ما بس تكون قطعه انا رديت انا حسبالي هنا نلقى تتغطى تتغطى بالخاتشي. تغطى بالخاتشية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله. شلونكم؟ طبعا لأول مرة نصور بالليل، ليش؟ لأن ما نحب أجواء الليل صراحة. ما نريد نطلع بالليل، أجواء نفيس وظلمة وباردة، بس اليوم استوجب هذا الفيلم مصورين. لا هذا انا ابو طيب اريد اجيب شو اسمه. يلا انا امشي. ترى انا وراي عيد ميلاد خالي. هاك. وراي اروح للزيارة. ابراهيم بس ها. نعبر من هنا من الساتر نعبر هيك نجي. لا لا لا، ليش ما يطلعون من هون ساتر ويجون منا؟ تعالوا من عبروا عبروا. لا لا ما نقدر ما نقدر ما نقدر. ابراهيم والله ما انا ببالي غير شغله بالمونتاج. بس راح يجون منا منا ويطفرون منا لا لا ويجون بس منا. بس مو منك منا منا هاي منا انا بس. بالبداية اخذ لهم لقطة الركض منا. يلا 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 من كم هسه ما تقول لي. يلا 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 واحد واحد ورا الثاني تجون. واحد ورا الثاني. اوقف. بعدني. احنا بعدني. شوفوا علي. نقول لك يوم نقول. شلون يركض. صوت. 1 2 cue. طبعا يا ولد من ورا السالفة. مطلوب روسكم يا ولد. انا غير انا غير هيك. يلا. هيك شوف. إيه، من هاي الدور الفتحة. صح. من هاي الفتحة صحيح. دنقو دنقو دنقو. دنق بعد. اليوي من هنا تطلعون، من هنا هيك وتطلعون. من هنا وعلى الساتر الفتحة تمشي. صعدتوا من يمها الفتحة وعلى الساتر تمشي. وها الساتر تمشي. يلا دنقوا. 1 2 cue. لا حوار ماكو هنا ابراهيم. حوار ماكو هنا. تسمح لي لو لا؟ اذا شريت لو لا؟ إيه؟ راح يصير حوار هنا. إيه؟ لازم نخلي علة اليوم. البنية انت راح بس عف تنكتب علي، ليش؟ انت بس عف علي، ما له غرض. شوف وين يصير الحوار؟ انت بعد هو بعد راح يطبون قبل. كمان راح يصير طبه وكتله. انا هنا أنا خلفك الراي، تدري ليش؟ إيه؟ لان احس هذا الشيء غلط. يا اخي انت بس فهمني، يعني انا هسه راح يصير كتلة، انه بعدين يحاكون الزلمة. نكهة هي ادري. راح يحاكونه راح يحاكونه. 5 كلمات. نكهة. شنو هو الحوار؟ يلا. شوف شنو راح يقول. إيه. البنية متهومه. بعد اليوم تدفن من انت. هم كتلة من؟ كتلة عمهم. لا ولا متهومه، خلاف عشائري. خلاف عشائر. وانت رضيو خلاف من قبل. شنو؟ كتلة بردان؟ واحد منهم سوى واحد منهم. كتلة واحد ها؟ من عندنا. تمام؟ من يقول لا؟ هم راح يركبون لازم. قصة خالد مو قصة هي كاتلة. انا ما اريد كاتلة ولا هاي. اجوا كتلة ومرته قالوا له انت اذا تظل هنا احنا يا ولد. يومين 3 ايام نكتلك. السبب ليش اليوم اسوي شغله بيها سبب؟ السبب اي يعني هو مثل سبب. عندنا خلاف ويا عشان شنو يقول لهم الخلاف؟ انتم منو؟ غير طبعا شباب الى هنا تنتهي الكواليس وياكم ابو علي اليوم اول ممثل جديد، وعلاوي ان شاء الله ضيف الشرف النا، واللي وياكم المخرج الجديد عباس، وهنا ابراهيم الرمح راح يروح للزيارة. حبيبي تروح ترجع بالسلامة قلبي. ان شاء الله ندعيكم في امان الله. ان شاء الله انتظروني كواليس جديدة. ردينا الربع. bye bye.